السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله تعالى على جزيل نواله، والصلاة والسلام على محمد وآله. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر وأساتذتي وإخوتي الكرام، أريد اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة أن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع ولد الهدى فالكائنات ضياء. أيها الإخوة، كان العرب قبل بعثة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم متناحرين ومتحاربين فيما بينهم، وكانوا منقسمين بين القبائل والشعوب، يقتتلون على شيء تافهة إلى أمد بعيد، ويعبدون الأصنام والأوثان ويسجدون لها التي كانوا ينحتونها بأيديهم، ويقدمون التضحيات والقرابين من الإبل والغنم ومما يحبونهم من أموالهم. وبالجملة كانت الأمة العربية في عريقة الأوهام والتقاليد الشائعة، وكذلك كان شأن الذين يقتلون في البلاد الأخرى لا صلة لهم بالأدوان السماوية والكتب الإلهية التي أنزل الله سبحانه وتعالى على رسله، وكانت الأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة يكاد أن لا يعرفها قائدها الأول الصالح، وما كان يسود في ذلك الوقت على جميع طبقات المجتمع إلا الكبر والنخوة وخلعة والمجون والانهيار الخلقي، وكانت نظم الحكومات متشتتة غير مترتبة، يفعلون ما يشاءون، لا يميزون بين الحلال والحرام والحق والباطل. فمن هذه العوامل الأساسية كانوا يواجهون الصعاب والأزمات المتنوعة، ويعانون المصائب والمشاكل المختلفة في حياتهم الاجتماعية والفردية. لم يكن فيهم أحد من يصلح أعمالهم الفاسدة ويصدق أفكارهم المعوجة ويخرجهم من الظلمات إلى النور ومن الضيق إلى الساعة ويهديهم إلى سواء السبيل ومحجة الحق البيضاء. أيها المستمعون الكرام، في ذلك الوقت العصيب الصعاب اقتضت حكمة الله ومشيئته أن تنقذهم من الغواية والضلالة وترشدهم إلى الهداية والسعادة. فمن أجل ذلك بعث خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم إمام المرسلين محمد بن عبد الله الأمين ليأخذ يد الإنسانية التائهة الحائرة ويمنحها العافية والسلامة والهدى والطمأنينة، ويوصل سكونها الغارقة في الأمواج العاتية من الظلم والعصيان إلى شتاء العدل والطاعة والإيمان. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعواني الحمد لله رب العالمين.